عليكم، بارطاجيو هاد الزمر هذا، بارطاجيو. وعلاش السي امين غادي نبارطاجيو اخويا هادشي هذا؟ علاش اخويا غادي نبارطاجيو هادشي هذا؟ علاش زعما بارطاجيو هادشي هذا وداير لينا فيها كاعي؟ وهادشي عادي. دابا انت شنو درتي؟ درتي بحال دخلتي المغاربه، شديتي المغاربة ودخلتيهم واحد البار وكتقول لهم واه شوفوها هما كيشربوا ولا ما خصهمش يشربوا، فهمتي؟ دخلتينا البؤره ديال الفساد، باغي تدخل المغاربة البؤره ديال الفساد وتحارب الفساد. هذاك الشيء بعيد على الناس اصاحبي، هذاك الشيء بعيد. راه كما قلتي نعتبروك انت متخصص، راك مشيتي لقيتي داك الشيء. اخويا راه ماشي كاع المغاربة كيمشيو يطلعوا على داك الشيء، وماشي انت باغي كاع المغاربة يشوفوا هذاك الشيء وحده وراسهم، شي حدا وراسهم اصاحبي. المغاربة الحمد لله راه حاضين راسهم، واللي شريفه وعفيفه راه حاضيه راسها، فهمتي؟ راه حاضيه راسها ما كديرش داك الشيء اصلا. واللي فيها اللعبة ودايره الفعايل ودايره المصيبة كحلة، شنو بغيتي نديرو ليها حنا؟ شنو بغيتي دير لها نتايا كاع؟ وانت كتقول كاينين السواعده كاين. علاش اخويا السواعده ما داروش الفضيحه، جيتي انت دير لنا الفضيحة ببنات المغرب؟ كوارث واقعين. واش عرفتي شحال من دريه مغربية هنا راه ها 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 ها؟ باغي تفضح لنا بنات المغرب بوحدهم. كاين الجزائريين حتى واحد ما دار هاد الفضيحة الا انت، باغي تفضح لنا بنات المغرب على اساس زعما حضيو راسكم. وعلاش اخويا هي ما باغاش تحضي راسها؟ كما قلتي هي مصوره هذاك الشيء، مصوره ومصيفطه لوحده اخرى. الناس ولاو كيبيعوا، البنات راهم ولاو كيبيعوا يشريو في هذا الشيء هذا. حق اليوم حيت هذاك الشيء ديما من شحال هادي وما كاينين هاد الدواسه هادو. السي امين راه من شحال هادي وما كاينين هاد الدواسه وديما كيتحطوا، وانت سيد العارفين انه ديما كاين هاد الدواسه هادو. والناس اللي كيبغيو يمشيو يقلبوا، اللي مهتمين بهاد الشيء هذا، راهم عارفين حتى هما بلي دائما كاين هاد الدواسه. علاش اليوم انت تجي دير لنا فيها حكا جاو عندي، حكا جاو عندي باش نحيد لهم. زعما شنو؟ راه عندك جوج ديال الحوايج، اما باغي تربح من الفيسبوك، اما باغي تربح من الشركة ديالك. حكا جاو عندي، اجيو عندي نتوما نحيد لكم تصاوركم وانت ما غاديش تحيد. راه ما بغاتش تفهم ليا صاحبي علاش داير لينا هاد الفضيحة، وحده معريه هذاك الشيء وحطاه للسعودي، وانت جاي باغي تقول لنا لا راه هما حطوكم تما. وشنو بغيتي يديروا ليها؟ هي راه قابله داك الشيء صاحبي انه يتحط لها فين ما بغى يتحط، راه ما عندهاش وجه صاحبي. انت اللي اجي تقول لي وحده جات لعندي حكا. خويا واش ما كاينش البوليس في البلاد؟ واش ما كاينش اخويا الشرطة التقنية وما نعرف شنو هذاك الشيء؟ ما كاينينش. الا كان شي حاجة ابتزاز بصح، الا كان ابتزاز راه normalement البنت خصها تمشي عند البوليس، والبوليس هما اللي كيتكلفوا السي امين ماشي انت. الا كان فعلا ابتزاز. اما الا كانت تصويره السيدة حطاتها هكاك ما نعرف فاش فهادوك les applications اللي كتقول، وهي باغا تحطها هكاك، هي باغا تبين المفاتن ديالها، هي اصلا كتبيع وتشري في هذاك الشيء. علاش اخويا انت باغي ما نعرف شنو تنصح فيها وباغي تدخل المغاربة فيها؟ هي هذه انت باغي تدخلنا البار وتقول لنا اجي تشوفوا هو كاين الشراب وكاين. لا سي امين، لا خويا ما نبارطاجيوش هذا الشيء هذا، وكنتمنى انك ما تبقاش اخويا دير بحال هادشي. راك ما حد ليل ما هضرتي مع الناس يحضيو راسهم، ما يستعملوش حكا les applications اللي خارج، مع العلم انه ما يمكنش ما تستعملش application من الخارج، غتستعمل. وحنا كاملين المغاربة كاملين كيستعملوا les applications من خارج ال App Store او من خارج الاسواق المعتمدة. المغاربة كاملين كيستعملوا عادي جدا، ولكن انا ما كنجيش وكنحطو في قدام الكاميرا ونقول لحكا لا عيب بيراطيوني. راه الا كنتي انت اصلا حاضي راسك ومربي وما كديرش هذاك الشيء، راه ما حتى واحد ما غادي ياديك واخا كاع تبارطاجي هذاك الشيء. وحنا تنحتاجو نتيليشارجيو les applications من خارج الاسواق المعتمدة والمعروفة. المغاربة كاملين كيديروا هادشي والعالم كامل كيدير هادشي هذا. وفضحتينا السي امين، وفضحتينا اخويا كاع من المغربيات، واحد جوج المغربيات، مع العلم ان الدواسه راه فيه المغربيات، الصبليونيات، ما نعرف شنو، الجزائريات، السواعده، امارات، dossier عالمي، فهمتي؟ عادي هادشي هذا، وكيوقع للمخيرات، المخيرات في العالم كيوقع لهم هادشي هذا عادي جدا. علاش؟ لانك في السوق ديال هذاك التخربيق، لانك داخل السوق ديال التخربيق. وشنو بغيتي نديرو لهم السي امين؟ شنو بغيتي نديرو؟ الفضيحة حكا بارطاجيو هذا الشيء هذا حكا المغربيات، فهمتي؟ ودي علاش اخويا كتك انت على هذا الشيء هذا؟ عادي، اللي جات عندك حيد ليها، خدم على راسك، اللي جات عندك حيد ليها الصواره، اللي ما جات صافي. شنو باغي انت كاع؟ شنو باغي تبين العالم؟ فهمتي؟ وراه العالم راه هذا الشيء فيها صعب. واش انت باغي تمشي عند واحد البار جالس كيسكر؟ كنعطيك هذا المثال هذا باش نجيك صريح. حيت كتمشي عند واحد البار جالس كيسكر، كتقول اخويا ما تبقاش تسكر، وانت داخل عنده المكان ديالو، داخل عنده الهلمه ديالو، وباغي دير ليه الفضيحة تما. لا سي امين، ما غاديش نبارطاجيو هادشي، الله يرحم الوالدين. وهذا الشيء هذا عادي جدا اليوم في العالم ديال. ديال الانترنت، عادي جدا. اللي باغا هذاك الشيء راه كدير هذاك الشيء وكيت partager ليه هذاك الشيء، وعادي جدا. وانت راك عارف وحنا عارفين والمغاربة كاملين عارفين، راه كاين تطبيقات ديال المباشر والتطبيقات ديال التليجرام. اليوم حدث ولا حرج، التليجرام وداك الشيء اللي توقع فيه حدث ولا حرج. اي تيك توك، بيغو، التخربيق هذا الشيء ديال اللايفات راه حدث ولا حرج، وما خفي اعظم، ما خفي اعظم. alors ما الا جا شي واحد وحط لهم تصاورهم وكذا، ما كاين لاش ندير لهم share. راه كانوا ناس، راه جروبات مغربيين وانت عارفهم وانا عارفهم، جروبات مغربيين. وحنا كنتكلموا اليوم على l'armée والخبار في راسكم، كنتكلموا على armée في ديال الانترنت، فهمتي؟ وشحال من مرة تحطوا الدواسه، وعادي جدا، والدواسه ديال المغربيات، وعادي حتى هما تيقبلوها، كيعجبهم الحال كاع، صافي. واخا حيت هي مشوهة، هي مشوهة وباغا الشوهه صاحبي. انت شنو كتزيد انت دابا؟ ما فهمتش انا ما شنو باغي دير اخويا امين، الله اعلم شنو باغي دير، الله اعلم. راه نقول لك واحد الحاجة، راه اللي عفيفة راه ما كديرش داكشي السي امين، واللي عطات داكشي لهلا يفك داكشي، فهمتي؟ اللي عطات داكشي لهلا يفكها، خليها اخويا تدبر راسها. انت ما غاديش تصلح فهمتي؟ المنظومة دايرة هكا، منظومة عالمية دايرة هكا، ما عندك ما تصلح فيها السي امين. alors ما تبقاش تكذب على الناس، الله يرحم الوالدين. صافي، الا بغيتي دير شوية ديال ال buzz قولها نيشان، نقول هكا هكذا هكذا هادي هادي هادي، بلا ما تبقى ديرنا فيها حكا المغربيات عينا ما نهضروا معاكم، بحال زعما راه الا طبقوا داكشي اللي كتقول انت راه ما يوقع والو. لا، راه غادي يوقع السي امين، راه غادي يوقع. alors جمع راسك معنا اخويا وما تبقاش دير لنا الفضيحة، ما تبقاش دير لنا اخويا الفضيحة، الله يرحم الوالدين. هادشي راه فضيحة. ها هما دابا كتقول انت حكا ما بغيش ما نوريكمش، وانت اليوم راك وريتي، راه كلشي ولا تيقلب على داكشي يا صاحبي. راه اغلبية ديال الرواد مواقع التواصل الاجتماعي و les serveurs ديال الانترنت راه تيقلبوا اليوم على داكشي بسبب. انا براسي ما كانش في راسي داكشي كامل حتى جيتي انت كتقول لي الفضيحة، ولينا كنقلبوا على هاد الفضايح بسببك السي امين. والله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بالخير اسيدي.